راني حنفلوغي لكم بزاف حاجات، نفلوغي لكم la journée تاع اليوم en détail. راني حابة تعيشوها معايا. نزيدكم. Bonjour les trentaines, j'ai 30 ans. هذا وين نضت، ما رقدتش البارح بكري. ميرسي على les messages تاعكم، ما لقيتش واش نهضر. انا نقول لكم غير تبعوا la journée تاع اليوم، حنجوزوها كيف كيف. شوفوا كي نضت واش لقيت ماما دارت لي البغرير الفالمه، دارت لي البغرير. صبحت البغرير، حاسه روحي نفسها ماشي l'anniversaire تاعي. Voilà, je change jamais mes habitudes. Soit نشرب قهوة كحلة ولا le thé، نشرب لاتاي صباح ولا قهوة بال pain suisse. ما ناكلش البغرير، البغرير ما عندي حاجة فيه، هو الخفاف من داك تنفحل عليه. Donc عندي le thé تاعي، le pain suisse il est trop bon، شريتو البارح من كارفور ب le beurre، le pur، voilà le pur beurre. Donc اللي تحبو، voilà نشرب قهوة، en fait نشرب لاتاي تاعي ونتلاقاو من بعد. شوفوا كل واحد كيفاش ياكل البغرير، كان يحبوا بالعسل، كان يحبوا بالزبده، كان يحبوا بالسكر. ماما ديروا بالعسل والزبده، ندوبهم الزوج وتشخشخ كاع ديك الحبة تاع البغرير. وكاين اللي يزيدوا المزهر، انا نحبو هكا نزيدو المزهر من فوق ومن داك نزيدو السكر. انا وقسطوله. نتوما كيفاش تحبوا تاكلوا البغرير؟ قولوا لي شحال بيشهي. دورت هذوك les céréales. صحتكم، سعيدكم بالجنة. كان صنطارهج لا اليوم با دي والله ماشي كاشير نوصل l'anniversaire تاعي. الي كملت فطرت، راني جاية، كملت فطرت دوكا كليت ساندويتش تاعي. امين 3 ايام تاع les sandwichs تاعي غنغلق الباب parce que جات ماما دوكا. Alors دوك نوجد شوية، نبدا نوجد روحي هكذا ونماكيي ونديكم. J'ai trop hâte. فهمتوا علاش راني نبان راني منفخه، mais انايا شبعت نعاس ورقدت bien. نبداو نوجدو روحتنا كيف كيف. درت gommage ودرت ماسك، حقا ما وريتلكمش. دوكا la peau تاعي راه نقية، نجوز هكا coton disque، ندير به l'eau de rose، ندير فيه l'eau de rose هي مع العقول. نبدا نماكيي ونوجد روحي، نوجد روحي كيف كيف. نبداو. Alors شوفوا عندي ال placement تاع la coiffeuse تاعي شوية عيان، parce que normalement هذا يكون من هيك. نقرا نفق les messages تاع انستغرام، لازم شفتوا شحال انا accro، شحال نكونسومي القهوة ولا تاعي. نبدا درت هاد le primer تاع لوريال. اليوم حندير fond de teint باش يشد لي parce que عندي soirée. Quoi d'autre؟ راني نستعمل في هاد la crème، en fait هذا السيروم تاع la marque ديراك، راني نتستي فيهم. Après نهضر لكم على هاد la marque. بعثوا لي بزاف les échantillons تاعهم وبعثوا لي ثاني les crèmes ديالهم. Voilà حنستعمل هاد l'anti-cernes تاع لوريال ونزيد له شوية تاع ميبولين comme fond de teint. امنوني tellement انا ما نديرش بزاف ال fond de teint، تلفتني واش ندير. نستعمل هذا تاع كوكين، هاد la marque française كنت هضرت لكم عليه déjà وخدمت معاهم في الصيف. عندهم deux fonds de teint، عندهم هذا anti-pollution، عندهم couvrant. ندير هذا fond de teint couvrant. Voilà درت، باش نكثر بزاف، تاك تاك. مانيش حابة نمرض بالكم هاد الايامات. راني بزاف مع الشغل froid وكما ماشي ال vitamine C، امنوني je fais très attention، والله العظيم غير راني مبركله، mais راني نشرب بزاف ال vitamine C والزنك. على كل حال دوكا وقتهم، قلت لكم la dernière fois، سمحوا لي اذا كنت سمعت في الهراج، جات ماما. ياك بالكم بلي عندي deux mamans انايا، donc mes deux mamans راهم هنا في الكوزينة مع كوتي وانا نوجد روحي. Voilà قلت لكم لو كان ماهيش تصوفي فيا la vitamine C اللي نشرب فيها كل يوم مع le zinc، هذاك le combo راني دايراتو كل يوم. شغل شتي تاع راني دايرة challenge، مانيش كاع نغفل عليه. لو كان راني مرضت، لو كان راني تبركلت الضربة تاع الشريعة، لو كان كيما البارح كي جيت من الحمام، شنو انا نروح للحمام، انا نروح للحمام، نروح نحمم ونخرج هذاك البرد والريح تاع البارح وما يصرى لي والو. لا الحمد لله راني حاضر على روحي. و toujours نقول بالك يعني دايرة تانيك ال vaccin. Bon، تحمست بزاف وعلى بالي كون نكمل نهضر نخلي لكم la vidéo تقعد فيها واحد الساعة ولا زوج. بديت نوجد روحي وبديت نماكي كما قلت لكم، وحبيت نمد لكم quelques conseils. كملوا la suite. La تاع Rubirosa شحال هايلة، فيها كلش، فيها كاع les fards. شحال مليحة لوحده عروسه ولا وحده تقرا ولا. شوفي عندك bronzer، عندك les blushs، عندك les highlighters. قدر 110 ولا même pas ولا 80، والله ما نكذب عليكم، mais انا على بالي les prix تاع Rubirosa بزاف abordables، كي بزاف les yeux. شوفي toujours الليل يحب المكياج، كي يكون عندك عرس ولا événement ولا. انا pour moi هكا راني مكثر maquillage، mais ومن بعد يبرد. ندير هاد، نحب ندير هنا وهنا وهنا. تروح la mode تاعو ما تروحش. انا j'adore نحب ال highlighter. نقولكم بلي عندنا 4 سنين حنا كيف كيف البنات، ما نقولكمش 4 سنين وانا معاكم، نحس بلي عندي كتور، عندي بزاف، هي 4 سنين. ربي يخليكم ليا، ان شاء الله كل عام نجوزو هكا كما تقول ماما، ان شاء الله العام اللي يروح يدي معاه شرو وما يعاودش يولي، والعام الماجي خير وخير. قولوا امين، قولوا امين، قولي امين كوتي. امين. انا حاسه شغل راني خاطفتها، نقولها قولي امين. امين ان شاء الله. ادير في خيمة راسي بس راهي هكا. الله العام يكونوا 1 مليون. قولوا امين، قولوا امين البنات. دوك تكتبوا لي امين دوك. يا ربي تكون انا كي حابة في هذا العام. قولوا امين امين. ما خلص نجي ندير un beige. عبالكم تامنوني وكون نقول لكم شحال من palette عندي ما تامنونيش، بصح تلقاني شاده غير في palette وحده ولا ها. هادي تاع Too Faced، عندي واحد 60 palette mais شاده فيه وحده. قولي لي على لازم نزرب هنا، لازم ندير la vitesse ولا voix off، sinon نقعد نزيد نقصر. Alors ماكيت bien les yeux ديالي كيما راكم تشوفوا، ومن بعد تيك وجدت روحي، لبست rapidement parce que شفت ال Maps لقيت بلي الطريق كانت مبلعه، كانت مغلوقه، وكي جات ماما تاني قالت لي بلي تلقاها مغلوقه. Donc شوفوا واش كنا نديرو pendant la circulation. ايوا وين مهملي انا الصار، وين مهملي انا الصار، وين مهملي، وين مهملي تخطفني انا الصار، وين مهملي انا هو سلو دموع عيني سبلي فور عليا سهري من ربي. C'est plus pareil, je jette ma bouteille en espérant que tu viennes la chercher. Alors لحقنا، رانا في ال parking كيما راكم تشوفوا. Allez-y ما تحسنيش انا اليوم 30 سنة. Voilà، كي قلت لكم رانا في ال parking، انا طالعين الفوق على ال resto، راني بزاف فرحانة، يعني j'ai trop hâte باش نوريكم كلش. وهذا نوريكم دوكا ومن بعد خديجة t'es un amour، خديجة c'est la meilleure، la meilleure، la meilleure. Merci. ما قدرتش تطلق شوفينا. ما درتوليش الاغنية تاع c'est mon anniversaire، c'est anniversaire. هذيك الاغنية. Alors قعدت في la réception، جاو داو عليا le gâteau et cetera، ومن بعد طلعنا ال resto الفوقا، parce que وين درت l'anniversaire تاعي درتو في ال resto 101 اللي جاي في l'hôtel Holiday Inn، ماشي partenariat باش نتفاهموا. J'ai payé، خلصت العشاء تاعي، voilà. Mais نحب نبارطاجي معاكم parce que un endroit بزاف شباب و classe et luxe، تما ماشي n'importe quelle personne اللي يجي ليه ولا يدخل ليه، تما عنده la clientèle تاعو ويخدم غير مع la crème، voilà. Donc راكم شايفين، دوك نخليكم les photos، en fait les vidéos، تشوفوا à peu près ال catégorie اللي تجي ليه. حبيت ندير حاجة exceptionnelle ووجدوا لي la déco هما. شوفوا هذه كاع داروها لي هما، ما نكذبش عليكم. وفرحت، فرحت بزاف حتى بديت نبكي، mais جا كلش بالطبع وعلى قانه، شفتوا كيما كنت حابة وكثر. شوفوا شوفوا les valeurs شحال يبانو صعيبين، ولا المليك شحال كان شباب، même العشاء جاز bien. كنا نلعبوا هذاك النهار، كان الماتش الجزائر contre مصر، وانا لا هو بال، mais العشاء بزاف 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 بنين. نخليكم la suite تشوفوها، voilà. وكنت حابة نبارطاجي معكم هاد les moments تاوعي. زيدوا لي. Happy birthday to you. Birthday to you. تمناي امنية. لا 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 لا، مازال لي 30. باين عليا الفرحه، قاعدة نغني وقلت لهم زيدوا غنوا لي في، زيدوا غنوا لي، ما حبيتش نسكت. ميرسي البنات اللي جاو، merci ل mes copines، merci تانيك ل mes amis اللي جاو. حبيت نقول لكم merci beaucoup، يعطيكم الصحه. Même نتوما merci beaucoup على les messages تاعكم، ربي يخليكم ليا وربي يخليكم تاج فوق الراس. وحبيت نبارطاجي معكم البنات خديجة اللي دارت لي le gâteau. شوفوا هاد le gâteau، on dirait pas كاع يتيك تاع الصح، شغل تحشمي تاكليه. نخلي لكم le compte تاعها، دير تانيك les gâteaux orientaux، دير traditionnel، دير les salés، دير كلش. شحال بنان، شهيتكم بالجنه. شوفوا ما كاش اللي ما تلاقش الكاطو تاعها وما قالش بنين. شوفوا شحال شباب، تحشمي تاكليه tellement شباب، mais بالطبع بالطبع بالطبع. Merci à vous، نحبكم.